صباح النور الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، غادي نحاول نصور لكم ما عرفتش ان فلوغ ولا روتين. المهم غادي نصور معكم داكشي اللي غندير اليوم. بزاف د البنات لاحظوا مؤخرا انني ما بقيتش كنحط لي فيديو. فكيسولوني واش لاباس؟ بخير الحمد لله البنات، مع الدواء هاد الساعه لاباس، يعني كيخفف عليا داك الالم اللي كان عندي في يدي. باغ كونطخ كاين شي ايامات اللي ما قدرتش نوض فيهم. دابا الحريق عندي في رجلي في واحد البارتي بريسيزامون، بين الرجل ويعني بين الركبه والرجل، ما عرفتش نشرح لكم. المهم لتحت ديال الرجل كتحرقني وكتعطيني الصداع خصوصا في الليل. ولكن مع الدواء شويه تنتكالما في الصباح، كنصبح شويه من غير ديك لا غيدور وديك العيه اللي تتكون في الصباح وتنصبح كلي معوجه. المهم الحمد لله. كما كتعرفوا هذا النوع ديال الامراض الروماتيزميه ما سهلاش، وكتشكل واحد الاعاقه اللي هي انفيزيبل، ما كتبانش لاي واحد، ولكن في لو كوتيديان ضروري خص الانسان انه يتعايش معها. اي مرض، ماشي غير هاد الامراض هذه، يعني اون جينيرال شي مرض او شي مشكل خص ضروري نتعايشوا معاه، سينو كنبقاو نفكروا غير في داك الالم وفي داك المرض ديالنا، و اون فا با سون سورتير. دوكو شنو كندير انا في الصباح؟ كما قلت لكم كنصبح مسخسخه مهلوكه، كتكون عندي اون غيدور حتى 10 على 10 بارفوا. اش كندير؟ كنوض كنبدا هكا نفض في البيت، اولا نمشي لاصال دو بان، نبدا ندير لي سوان، ندير الطواليت ديالي، الوضوء، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. كنحاول انني نتحرك باش الدم كيجرى والدوره الدمويه كتعاود تحرك. ومن بعد صافي واحد الساعه ولا هذه كنحس براسي قادره انني ندير شويه الميناج ديالي، ولكن غير بشويه. راني ماشي من النوع اللي كيكون افون في الميناج، كندير الحاجه اللي قديت عليها، واللي ما قديش عليها كنخليها نهار واحد اخر. انا اصلا كما كتشوفوا ماشي من النوع اللي كيجيو عندي الناس بزاف، والعرايض اصلا الدار عندنا صغيره. الا بغينا نديرو شي حاجه كنمشيو نديروها في العروبيه عند شيخي، اولا الناس كيعرضونا بزاف كيكونوا عندهم الوليدات وداكشي. هانتوما عارفين الطبله اللي عندي انا اصلا راها كبيره، فاش كيجي شي حد عاد كنضطر انني يعني نبعدها شويه، نجرها لهاد البلاصه باش يلاه كتقد 6 بيرسون و 6 بيرسون، وكتكون القضيه مزيره. يعني ما كنبقاش نحقر على الميناج، سينو الصحه ديالي غادي نهلكها بالبيان. فوالا دونك اليوم نهار جديد ان شاء الله. ما عرفتش علاش بديت بهذه المقدمه. نهار مبرد، عندنا الحراره هاد الايام، وفي الليل كاينه لي زوغاج. الحمد لله يا ربي، كنطلب يا ربي غير طول حمله. جا الصهد ما كنقدروا عليه، جا البرد ما كنقدروا عليه، ولكن كوميم انا الصهد ما تنقدرش عليه نهائيا البنات. وتكون الشمس ما نخرجش فيها واخا يقتلوني. فوالا دونك نهار زويون كما قلت لكم، وصبحات الشتا كطيح. المهم الدنيا راه صبحات عندي نقيه. غادي نوريكم غير الجو كيفاش داير. راه تحدى باش شتا شي شويه. اول حاجه درت اليوم فاش فقت البنات، درت واحد لو ماسك غادي نوريه لكم ديال بيكسي. ديجا راني كنت وريتكم واحد الروتين ملي كنبغي هكا ندير نيطواياج يعني بروفون لوجهي. كندير هكا، كنستعمل هاد الماركه. اصلا هادو هما البرودويات اللي عندي ديال هاد لا مارك هادي. والبارح ولا البارح صيفطوا ليا واحد لاكام جديده ديال فيتامين سي، بديت كنجرب واحد السيروم ديالهم، دابا كنديرو غير في الليل. غادي نوريكم لو كولي اللي توصلت به. فوالا شفتوا الجو كيفاش داير. وانا البالكون ديالي راكم عارفينو كيفاش داير. بالمناسبه البنات، داكشي كلشي اللي زرعت ما صدقتش، هذا ما صدقش ليا فريمون شي حاجه، وندمت اللي درت الاعشاب، خصوصا داكشي اللي كنت شريت من اكسيون ما صدقليش. الفريز ما صدقش. النعناع وقيلا هو هذاك اللي يلاه كينوض. المهم هذا المولو السويهله اللي كان دراج لي غادا نحيدوها، سينو غادي يطرطق حيت غتنوض كبيره. هذه سينو لي طوماط سوريز، كنظن انهم راهم غاديين مزيان. هذه البنات ديال الحمام، هذه كنت خديتها من سونطراكور، لحقاش كندير كلشي بالخشب في الحمام. هنا راه كنت غسلتها وحطيتها تشمش، نسيتها من البارح. كما كتشوفوا هادو راه ما ناضت حتى شي حاجه. كاين اللي بدا كينوض ونشف ديجا، وشي حاجه يلاه باديه ودوبي لو طون، يعني ما صدقوش. غادي نحيدهم ان شاء الله وغنديرهم دي بو كبارين. كنقول ان شاء الله المره الجايه غادي ندير غير الورد، لحقاش هادشي فريمون ما صدقش. هذا كنظن نعناع، الله اعلم. هذا لاني حتى هو ناض واحد الوقيته ويبس بالصهد، واخا راني كنسقيهم البنات. المهم ما صدقوش. فوالا بالنسبه للماسك اللي استعملت اليوم البنات، من عند بيكسي كما قلت لكم، اللي هو ديال الطين.
دابا دايره في وجهي، دايره بحال شي بوعو. المهم هذا زوين عندهم كيعجبني لان كنحس بالبشره ديالي منقيه. مي قبل ما ندير الماسك درت هاد لي باتش هادو اللي ديجا بارطاجيتهم معكم، ديال بيوغي. هما الوحيدين البنات اللي كيحيدوا ليا لي بوين نوار. هادي شحال ما درتهم، والصراحه كديروه كتخليوه واحد 15 مينوت حتى كتنشف. ملي كتقلعوها كتلقاو ديك الباتش عامره بداك الشيء كحل الابيض كيخرج من هاد المنطقه هذه ديال النيف. الصراحه هادو لا لقيتوهم غير جربوهم البنات، راه كاينين في لي غون سورفاس. انا كنشريهم لي غون سورفاس. اول مره كانوا صيفطوهم ليا شراكه، كنت غير تيستيت واحد لاغام، ما كنتش حتى هاد ديال الشاربون، كنت تيستيت ديال بيكربونات الصودا واقيلا، ما بقيتش عاقله. ومن تما ملي كنلقاهم في لي ماغازان كنشري هاد الماركه هادي. دابا هي اللي رجعت كنشري. هادو خديتهم من لو كلير، لعقلتو كانوا اون بروموسيون، دايرين 3 اورو، نورمالمون كيديروا 6 اورو البرودوي. كنت خديت هذا الغسول، ها نتوما كتشوفوا راني كنستعملو. هذا هو اللي كنستعمل يوميا الصراحه. رطب على البشره، ما كيجرحني في وجهي ما حتى شي حاجه، وتستعملوه بطريقه يوميه. وهذا لو غوماج ديالو، هذا كنديرو تقريبا كل يومين مع البشره دهنيه وعندي لي زامبيرفيكسيون، ضروري خصني نقومي وجهي مره. وكما قلت لكم هاد لي باتش درتهم هما الاولى كينقيو ليا النيف ديالي حتى كيولي فريمون ليس. عاد دابا راني دايره الماسك، غادي نغسلو، غادي نخليه واحد شويه يزيد ينشف ونغسلو. بالمناسبه بيكسي البنات، هما البرودويات اللي كنستعمل دابا ديال هاد لاغام هادي. مبقات عندي اصلا، مبقاوش عندي بزاف ديال لي برودوي، خصني نشري بزاف ديال الحويجات. البارح جاني واحد لو كولي داير هكا صيفطوا لي هاد لابواط هادي، ماشي اللي دايره هكا بحال دوك البواط اللي تيكون فيهم البروتيين، فيتامين سي. راه مكتوبه فيتامين سي. سي اون غام اللي فيها غير لي برودوي اون فيتامين سي، اللي فيهم فيتامين سي. السيروم راني بديت جربته البارح، هو هذا ديالهم. السيروم اللي كيفتح شويه اللون ديال البشره، كونسونطري اكليرسيسون، داير بحال هكا. انا فايت لي كنت جربت دي برودوي هكا سيروم فيتامين سي جو بونس ديال فيشي، ما بقيتش عاقله وكنعجبني بزاف، كان كيعطي النتيجه في 10 جور، مي الثمن ديالو شويه غالي. دونك هذا هو البرودوي ديال بيكسي. وهاد البواط هادي غادي نفتحها نوريكم شنو فيها. هاد النيطويون ديال البشره فيه الفيتامين سي ولا فلور دورانجي، فيه هاد الفيتامين سي لوسيون اون كريم، كريم مرطبه، وحتى هي هيدغاطون اكليرسيسون، حتى هي كترطب. غادي نوريكم كيفاش دايره من داخل غير باش تاخذوا فكره. والبنات اللي كيسولوني على هاد لا مارك بيكسي، راه كاينه لو سيت ديالهم، كيليفريو بارتو، دايره بحال هكا. و عندهم حتى المكياج. انا المكياج ديالهم باقي ما جربتوش. كاينه هاد البرودوي هذا فيتامين سي كافيار بالم، سي كوا اكزاكتومون؟ هذا ماسك اكليرسيسون سون رانساج، يعني ماسك كديروا الوجه ديالكم وما كتغسلوش. وش بونس اغلبيه غادي يكون كيدار بالليل. المهم حتى نقرا هذا الشيء من بعد. appliquer sur le visage afin que les vitamines encapsulées fondent sous la peau, laisser absorber. ماشي بالضروره ديروه بالليل. وهذا سي كوا؟ فيتامين سي، هذا طونر ديال الوجه. فوالا البنات دايرين بحال شي هذوك ديال اللي تيديروا السبور وتيديروا هذا بحال ديك البواطات ديال البروتين. فوالا هذا هو الكولي اللي توصلت به. غادي تشوفوا هنايا هذا واحد لو بتي كولي، راه واحد لا تروس كانوا فيها هادو لداخل، ما عرفتش فين هي البنات. توصلت بها هذه شي اون سيمين من عند اون مارك سميتها كوباكو. وهاد لا مارك هادي البنات خاصين بهاد لي زاكسيسوار اللي كنستعملو للظفار، يعني باش كنليميو الظفار ديالنا، باش كنقطعو، باش كان هذا. وصيفطوا ليا هاد لاغام هادي اللي فيها هاد المبرد اللي خاص بالظفار. البنات اللي كيبغيو يديروا الظفار غون، يعني دايرين هنا ماشي مربعين، فكتعرفوا بديك لالام العاديه، يعني كيخصكم تبقاو تدوروا. شي مرات كنهرسوا الظفر اولا كنشقوه. دوكو هما عندهم دي لام سبيسيالمون للظفار اللي كيكونوا مربعين والهكا اللي كيجيو مدورين. الصراحه جربته هذه دابا اكثر من 15 يوم، هانتوما غتشوفوا كيفاش كتستعملوه بلاتي. فوالا
كتحطوا غير الضفر ديالكم بحال هكا وكتبقاو تحركوا هاد لا لام ان شاء الله. دابا نوريكم شي فيديو راني هنايا هنا راني مستعملاه، يعني كيجيوكم الضفرتين اون باراليل، الضفار اون باراليل كيجيو مقادين دايرين، ومعاهم هذا اللي كنحيدو بهم دوك اللحيمات اللي تيكونوا في الجناب من نفس الماركه. وهذه اللي راها خلاص معروفه البنات. بصراحه انا جربتهم، هذه دابا قلت لكم اكثر من 15 يوم هما اللي كنستعملهم لضفاري. بزاف البنات كيسولوني ضفاري كيفاش كنحافظ عليهم، حيت ديما كنكون دايره الصبيغه كيعجبوكم الالوان وداكشي. بغيت نقول لكم البنات يعني ضفاري انا طبيعيين، وحتى انا راه كيتهرسوا لي شي مرات لهملتهم وما درتش ليهم لي السوان. غادي نوريكم السوان اللي كنستعمل دائما وكنقولها لكم، واللي كنظن بفضلو اشاك فوا كيوقع لي شي مشكل في ضفاري كيعاودوا يرجعوا مزيانين. هو واحد لو سيروم من عند ايفروشي، انا غادي نعاود نوريه لكم. السيروم البنات هو هذا، راه ديجا وريتو لكم، راه خصني دابا ناخذ واحد اخر كيتباع عند ايفروشي، راه تلقاوه حتى في المغرب. هذا الا كان عندكم مشاكل في الضفار استعملوه بشكل يومي وغادي تلاحظوا فيت في النتيجه. انا صراحه كيبداو يتابيماو ليا كنجبدو كنحطو قدامي وكاشاك جور ملي تنكون هكا جالسه نعرف راسي ما غاديش نغسل يديا، ما غاديش نغسل الماعن اولا شي حاجه، فكنابليكيه وكنبقى نماصي وصافي. كنغسل يدي كندير لها مره كوماج، راه كنت وريتكم الكوماج في واحد لا فيديو اللي كنستعمل. سينو كندير كوماج يعني هكا اللي كيتباع في المحلات التجاريه، وكندير اون كريم اللي كتصلح للاظافر واليدين او ميم طون باش كيترطبوا. صافي اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير شي سوان لضفيراتي. صافي هادشي اللي كاين البنات. وهنايا البنات بغيت نوريكم لا مارك ديال لي لونتي اللي كنستعمل هذه دابا مده طويله، كنكومونديهم دائما سور انترنيت لانهم كيصدقوا ليا موان شير، وكنفضل انني ندير لي لونتي ديال الموا جوتاب، يعني كل شهر كنبدلهم. فيا اما كنكوموندي بحال دابا كومونديت غير 3 موا تقاموا ليا ب 25 اورو، اولا كناخذ 4 موا على حساب. المهم هاد اير اوبتيكس هي اللي كنرتاح فيها، عندهم بزاف ديال لي مارك في لو سيت ديال لونتي موان شير. الا بغيتو ندير لكم اون فيديو سبيسيال على لي لونتي، بحكم انني كندير لي لونتي واش غنقول لكم سنوات عديده وعديده. اول مره كنت درتهم فاش العام الاولاني ديالي في لافاك في فرنسا، و درتهم ومشيت للمغرب. ملي رجعت المغرب رجعت كنديرهم في المغرب، ففي المغرب كانوا كيضروني بزاف. اللي بغيت نقول لكم لي لونتي ديال هنايا لا علاقه مع لي لونتي اللي كيديروا عند لي زوفتالمو في المغرب، ما عرفتش علاش، مع انني كنت كندير زعما كاليتي مزيانه وكنمشي عند لي زوبتيسيان اللي معروفين. فكان ديما ديك المشكل اغلبيه ديال الاحيان عينيا كيكونوا حمر وكيضروني بحال الا العين ما كتقبلش لا لونتي، وكانوا كينشفوا. كنشوف بزاف ديال البنات دي يوتيوبرز اللي كيديروا لي لونتي وكتكون باينه العين ديالها ما مرتاحاش. فاللي بغيت ننصحكم البنات هاد لي لونتي اللي كندير انا ديال السيليكون هيدروجيل، فيهم واحد الماء ملي كديروهم في العينين ديالكم بحال اللي ما دايرين حتى شي حاجه. وكنفضل انني ندير مونسيوال، كاينين ديال العام كاينه ديال جورناليي، يا احسن من حاجه ديرهم شاك جور وترميوهم. مي كنفضل انني ندير شاك موا، الصراحه مرتاحه فيهم دابا شحال من عام. مع ان لوفتالمو ديالي نصحني انني ندير لي لونتي طوريك اللي يقدروا يبقاو حتى ل 10 سنين، ولكن ما عجبونيش البنات. جربتهم ان موا، عطاوهم ليا جربتهم ان موا جاوني صعابين. لا لونتي صغيره وقاصحه ريجيد بحال ديال الزاج، جاتني صعيبه في التحياد تركب كنركبها ملي كنجي نحيدها العذاب الاليم، فما بغيتهاش. يعني قلت له خلي لي غير في السوبل وهكا بنضاضر ملي كنكون في الدار. فاللي بغيت نقول لكم البنات لو سيت لونتي موان شير رخاص، وتقدروا تغومبورساو فيه في لا سيكوريتي سوسيال، يعني خصكم تعطيو غير لوردونونس ديال الطبيب، او لو ما تكونش عندكم لوردونونس وتكونوا عارفين العبار ديالكم فتقدروا تكومونديهم وكيوصلوا سو 48 اور. شنو غنقول لكم واحد اخر، عندهم بزاف ديال لي مارك وعلى حساب النوعيه ديال لي لانتي. يعني البنات اللي عندهم اون ميوبي اسيغمات كل واحد على حساب العينين ديالو، يعني ضروري تكون من الاحسن تكون عندكم لا بريسكريبسيون ديال الطبيب. المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم، انا مرتاحه على هاد لي لانتي. وكاينين حتى ديال الماء، يعني الا كنتو البحر لقيتو البحر والبيسين كاينين وحدين سبيسيالمون لهاد الفتره هادي، وكاينين ديال الليل بحال الناس اللي كيخدموا بالليل وكيبغيو ما كيبغيوش يديروا نضاضر، كيبغيو يخليو غير العدسات. كاينين وحدين يعني كيداروا غير في الليل بور لي سواري تو. المهم عندهم بزاف ديال لو شوا، مي انا بور المومون هادو هما اللي كنرتاح فيهم اير اوبتيكس اكوا. فوالا
كنصور لكم فيديو وصلنا عليا ليفرور بلوتو فاكتور. جاني هاد لو كولي من عند واحد لا مارك سميتها بيوديرم، جو بونس غادي تكونوا كتعرفوها. هاد الكولي جاني عن طريق اوكتولي. غادي نفتحو. هذا هو البرودوي البنات كما قلت لكم عند ماركه سميتها بيوديرم، ماركه اللي معروفه بزاف هنايا. وهذه سي اون او دو تواليت، غادي نفتحها باش نشمها معكم. لو بارفان ولا لو دو تواليت داير بحال هكا، يعني فلاكون زوين في هذا اللوين هذا سامبل. هذه فيها 50 ml البنات. الريحه كتحمق، ساسون لا فريشور، وما عرفتش بحال الا ديك الريحه تنشموها ملي كنمشيو نديرو هكا شي سوان في سبا اولا شي حاجه بحال هكا. عرفت كيفاش نشرحها لكم؟ الريحه زوينه وخفيفه ما قاصحاش، يعني ما كتضرش في الراس. غادي نقرا لكم غير شنو مكتوب هنا باش تاخذوا اون ايدي. Eau fusion, un parfum rééquilibrant et revitalisant, inspiré de la lithothérapie. داكشي علاش قلت لكم البنات كتحسوا بحال هكا effet relaxant. Cette eau est infusée de poudre de tourmaline, agitée et créée des nuages de cette pierre précieuse, imprégnée de cet ingrédient puissant chargé en énergie positive. Ce parfum contribuera à améliorer votre bien-être personnel. Libérez votre énergie vitale grâce à l'alchimie, parfois des essences naturelles d'agrumes pétillants et un accord minéral frais enrichi de notes florales vibrantes. صح فيه الريحه زوينه البنات. يلا رشيتها في الاول ودابا عاد كان فرانشمون توب. ما يحسبليش هاد لا مارك كيديروا لي زوت بارفان ولا لي زوت تواليت، فرانشمون زوينه بزاف، سورتو دابا الصيف زاله. دونك فوالا كما قلت لكم البنات هاد لا فيديو ما عارفاش شنو غادي نصور لكم، فهانتوما معايا. وهنايا البنات بغيت نوجد ان كيك بالشوكولا اللي كيجي زوين وكيجي رطب وسهل في التحضير. غادي نوجدوا الكوتي ان شاء الله. ما بقى عندي لا خبز لا حتى شي حاجه، فالطريقه ديالو جد سهله. اول حاجه غادي نعطيكم المقادير وغادي نوريكم الطريقه بطبيعه الحال. بالنسبه للمقادير عندي هنايا 80 غرام ديال الزبده اللي غادي ندوبها، 3 ديال البيضات، عندي هنايا 150 غرام ديال الشوكولا خاصه بالحلويات. هنايا غادي نستعمل ساشي ديال خماره الحلوى، ممكن تستعملوا غير معلقه ولكن انا كندير الساشي كامل. 60 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال بودره اللوز، و100 غرام ديال السكر سنيده. دابا غادي نوريكم الطريقه. اول حاجه غادي نديرها غادي ندوب الشوكولاط في حمام مريم. من الاحسن باش ما يتحرق لكمش الا درتو في الميكرو اون تزيدوا عليه شويه د الماء ضروري، لانه كيتحرق وما كيعاودش ما كيكونش صالح من بعد، لان الريحه كتجي فيه كيجي مر. دونك غادي ندوبو باش يلاه يبرد ليا واحد شويه. هنا كناخذ ان سالاديي ندير فيه البيض اللي غادي نضربو مع السكر، كنحاول نضربو مزيان. صافي دابا غادي نزيد البودره ديال اللوز، نخلطها شويه. شفتوا البيض خليته حتى رجع تقريبا اللون ديالو بيض باش كيجي خفيف. وهنايا غادي نزيد لا فارين، غادي نخلط.
غادي نضيف الزبده اللي ذوبتها، نخلط دغيا. الشوكولا راه كيبرد، الساشي ديال الخميره، ودابا غادي نخلط مزيان باش غادي نزيد الشوكولا. نضيف الشوكولا، صافي. وغادي نخلطو مزيان. هنايا درتو في المول اللي غادي يمشي للفران، دهنتو بالزبده ورشيت عليه شويه ديال الدقيق. الفران شعلته على 180 درجه وغادي نخليه يطيب من 30 حتى 35 دقيقه. دونك هنايا غير كاضافه انا غادي ندير شويه د اللوز ايفيلي، سينو تقدروا تخليوه غير هكا. بما ان فيه البودره ديال اللوز غادي غير نزينو شي شويه هكا من الفوق. دابا غادي ندخلو للفران. هذا هو الشكل ديال الكاطون بعد ما خرجته من الفران. غادي نقسمو معكم باش نوريكم كيفاش كيجي من الداخل. لي زاموند mal coupé. Les amandes oranges mal coupées. خليوه حتى يبرد، عاد قطعوه، ما ديروش بحالي تلمو كيجي خفيف وهشيش دغيا كيتهرس. اي فوالا الكوتي ديال اليوم ها هو واجد. كنتمنى انكم تجربوه وتخليو لي الراي ديالكم كما العاده في التعاليق. كنشكركم على الدعم ديالكم، ما تبخلوش عليا بلايك باش تشجعوني اكثر واكثر. وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنسايش تشتركي وتفعلي الجرس باش دائما توصلي بالجديد.